السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناه هوة زينب. اليوم غادي نقدم لكم واحد الوصفه، وصفه الكوكيز كتجي رائعه ولذيذه وكتذوب في الفم. اذا على بركه الله غادي نبداو في تقديم المقادير. اول حاجه كنحتاجوها هما 2 بيضات يكونوا بحراره الغرفه، 60 غرام من الزبده، من الاحسن انها تكون زبده العبار باش هاد الكوكيز تجي صادقه وناجحه 100%. عندي هنايا 200 غرام ديال الطحين فرص او الدقيق الابيض بعبار، 2 كيسان ديال العنبه. عندي هنايا 100 غرام من السكر الخشن، سكر سنيده حتى هو 100 غرام عبار كاس العنبه. عندي هنايا شوكولا حبيبات، غادي نستعمل 60 غرام، غادي نحطها في الداخل ديال الحشوه ديالي، وعاد غادي نحتاج للتزيين. عندي 200 غرام من الشوكولات المر، خاص هاد الكوكيز يكشي فيها الشوكولا المر، لان الا ما كانش مر غادي تجينا الكوكيز طافصه وما غاديش تطلع لينا. خاص يكون نسبه الكاكاو فيه عاليه، يعني من 70% الكاكاو فما فوق. غادي نستعملوا هنايا واحد القريصه ديال الملح، كيس من الفانيلا، كيس من خميره الحلويات بيكنج باودر، وكيس من الكاكاو المر. اذا على بركه الله غادي نبداو في هاد الكوكيز ديالنا. اول حاجه غادي نديروها هي غادي ناخذوا هاد 200 غرام ديال الشوكولا، غادي نديروه هو و60 غرام ديال الزبده في بان ماغي، غادي نخليوهم يذوبوا على خاطرهم بما حنا وجدنا باقي المكونات. اذا هنايا غادي ناخذوا واحد البانيو، غادي نحطو فيه بسم الله، غادي ناخذوا فيه 2 بيضات ديالنا، مع كيس فانيلا، مع واحد قريصه ديال الملح، قريصه. غادي نطربوهم لمده ديال 3 دقائق بالطراب الكهربائي، ولا كان طرب اليدوي انا غادي نطربوهم مده اكثر. اذا باش انا غادي نطربهم وباش ما تسمعوش صوت الصداع ديال الباتور غادي نرجعوا من بعد ما نطربوه. اذا من بعد ما كنطربوه كيوصل لهذا المستوى غادي نضيفوا ليه 100 غرام من السنيده ديالنا بهذا الشكل، وغادي نزيدو نطربو حتى تطلع لنا البيض مع سنيده مزيان. هذا هو المستوى ديال البيض اللي بغيناه يطلع. هنايا كيف ما كتشوفوا ذوبت هذاك الشوكولات مع الزبده، خاصو حتى يبرد عاد نحطوه فوق الخليط ديالنا باش البيض ما يهبطش لينا ومشينا كاع العمليه ديال التطراب اللي درنا. ها هو دابا غادي نبداو نضيفوه بهذا الشكل. هذا انا راه هنايا برد عندي، داكشي باش قلت لكم ديروه هو الاول عاد تبداو تطربوا في البيض والمكونات الاخرى. هكا غادي نخلطو. اذا نستمروا هنايا في التحريك على هذا الشكل هذا، وغادي نضيفوا حبيبات الشكلاط. مزيان غادي نبداو نخلطوا حتى ينسجم عندنا كاع المكونات، ينسجموا ويولي عندنا لون بني غامق. صافي هذه هي النتيجه اللي انا محتاجاها. غادي نضيف هنايا الطحين ديالي والكاكاو والخميره. اذا هادو هما المكونات اللي غادي نضيف دابا. ناخذ واحد الغبال غنضيفو الدقيق، قلنا 200 غرام. عندي هنايا كيس من خميره الحلويات او بيكنج باودر، وعندي ايضا كيس من الكاكاو المر. انا هنايا استعملت ديال العبار، اللي ما عندوش ديال العبار يستعمل الشاسيه ولا الكيس اللي كيكون فيه 7 غرام. صافي بهذا الاثناء غادي نبدا نخلط هنايا حتى تجمع عندي عجينه عاديه ديال الكوكيز. اذا صافي الخليط ديالنا ملي كيولي بحال هكا غادي نحبسو، غادي نديروه في الثلاجه لمده 45 دقيقه بما شد فراسو، عاد نبداو نكوروه ونوريكم الطياب ديالو كيفاش كيكون. بعد ما الكوكيز ديالنا كتولي على هذا الشكل هذا، يعني يمكن لينا ناخذوها ونكوروها بيدينا، يعني نديروها كويرات. صافي كناخذوها وكنبداو نديرو فيها كويرات.
البنات هذه هي اللاطه ديال الكوكيز كيف ما كتشوفوا. ها هو شكلته على هذا الشكل وزينته بحبيبات الشوكولا. اذا واحد النصيحه اللي نعطيكم هي ملي تكوروه كويرات بسطوه غير واحد شويه، يعني يكون على هذا السمك، بسطوه غير واحد شويه لانه من بعد في الفران غادي يتفكع واحد شويه وغادي يولي بحال غريبه. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال الطياب ديالو في الفران. البنات انا هنايا حطيت الكوكيز ديالي كيف ما كتشوفوا هو الفران. انا حطيتها طيب من الفوق بعدا كتفكه، عاد غادي نطلعها تكمل الطياب ديالها من الفوق. هي راه خصها غير واحد ربع ساعه على درجه حراره 150 وغادي نوريها لكم ان شاء الله في طحن التقديم. البنات من بعد ما خرجت الكوكيز ديالي من الفران كتكون هي هكا، كتجي كيف ما قلت لكم مفكعه. هنايا انا يلا خرجتها، نتوما نقصتها راها باقا رطبه، غادي نخليها واحد شويه تشد في راسها في الطاوه نيت، من بعد عاد غادي نحيدها ونحطها في طبق التقديم. اذا البنات هذه هي الكوكيز ديالي هكا كتجي رائعه كيف ما كتشوفوا مفكعه. فقط استعملوا غير داكشي اللي وريتكم في الفيديو، راه غادي تخرج لكم كيف ما هكا، كتجي حسن من كاع ديال المحلات وديال لي شاسي اللي كنشريو، راها كتذوب في الفم ورائعه جدا جدا جدا. ما تنساوش لايك الى عجبكم الفيديو وكومونتير، راني كنجاوب على كاع لي كومونتير وكنشكركم على لي كومونتير الزوينه ديالكم والتشجيعات ديالكم. وإلا ما كنتوش مابونيين في لاشين ديالي ما كرهتش انكم تابوناو وتوليو وحدين من العائله. وكنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم ونتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله.